اهلا بيكم في اول فيديو ليا في قناتي بيتي على قدي. هنا هتلاقي روتين بسيط من قلب بيت بسيط بس بحب وراحة نفسية. يمكن بيتي مش كبير، يمكن مش متوضب، مش متشطب كويس خالص، بس هو بيت ملك كده على قدي. شقتي ملك مش ايجار، على قدي، ويا رب كده يوسع ورزقكم ونجيب بيت كبير ويكون متشطب تشطيب كويس، لان طبعا البيت الكبير وما يكون متشطب كويس بيكون بيخلي صاحبه مرتاح نفسيا. بس ربنا يرزقنا راحة البال ويرزقنا الستر والسعادة، ويرزق أولادنا يا رب، واللي مش مخلف يخلف ويرزقه الذرية الصالحة، واللي عايش في بيت إيجار ربنا يبارك له في بيته، واللي عايش في بيت ملك ربنا يبارك له في بيته. هنا هتلاقي روتين بسيط جدا في بيت بسيط جدا، من واحدة ست مصرية بسيطة جدا. هتشوفي قد ايه البيت بسيط، وهتلاقي حب ودفى في البيت، وكمان هتشوفي حاجات جميلة جدا، وهعلمك حاجات وهقولك أفكار كويسة جدا في المطبخ وفي البيت عامة. يعني حاجات أنا جربتها، حاجات أنا بستعملها، وصفات، خلطات. هتشوفي حاجات جميلة جدا في القناة. تابعيني واعملي اشتراك للقناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل روتيناتي، وقولي لي حابة ايه الروتين بتاعي يبقى في ايه، وحابة اخدي افكار لتنظيف ايه بالظبط. عندي افكار جميلة جدا وروتينات جميلة جدا، بس تابعيني واعملي اشتراك للقناة عشان يوصل لكل اصحابك وكل الناس، وقناتي تكبر بيكو وليكو. يا رب كده اكون بفيدكو وتكون فتحة خير عليا، ويكون اللي بيشوف الفيديو ربنا يحقق له كل امنيته وكل حاجة هو بيحبها. النهارده هنضف اول حاجه، هغسل المواعين. انا عندي الحوض بتاعي مش محطوط عليه رخامه، بمعنى اصح زي احواض زمان كده، بس عندي الحوض بروحين، يعني واحده اغسل فيها واحده اشطف فيها. فده بيديني يعني ايه، بيديني حاجه كويسه، يعني ان انا مش بحط في مكان ان انا احط فيه الاطباق بعد ما اغسلها، واشطف في مكان تاني. فده بيديني حاجه كويسه، يعني ان هو تمام حلو، يعني مش بيخليني مثلا ايه احس ان انا الحوض بتاعي ضيق او صغير. فالحوض ابو روحين ده او ابو حلتين ده بيبقى كويس جدا. طبعا الصينيه الصغيره ديت لو تركنت يوم بس، لانه بحطها على الحوض، وده طبعا عاده مصريه عندنا كلنا، بنحط الطبق اللي ورا اللي هو الورقه الحنفيه، والصينيه اللي على الحوض وكلام من ده. فدوت بيخليها تسود دايما، لان طبعا بتبقى في الميه وكده. لو ركنتها يوم واحد فبتبقى بالشكل ده. فبجيبها وبنضفها كمان. بنغسل بقى، والسبونشة اللي انا بغسل بيها دي يا بنات اسمها سبونشة سلكة او سلك. بتجمع بين السبونش وبين السلك، يعني مش بتخليكي تستعملي السلك اللي هو كتير. وطبعا انتوا شايفيني عماله اجيب شاليموهات من البتاع، لان بنتي كل ما تشرب عصير او تجيب اي حاجه لازم تجيب الشاليمو، ولازم تاخده وتقعد تلعب بيه بقى وتعمل بيه اشكال وحاجات. فانا بغسله لها عشان تبدا، عشان تلعب بيه وهو نضيف، يعني ما يكونش ايه متوسخ او يكون مش نضيف. بشطف الاطباق بقى والكلام من دوت. ساعات بحط على الاطباق بتاعتي في الخلطه بتاعتي الباريل، ساعات بحط خل، وساعات بحط كربوناتو، وساعات بحط ميه سخنه عشان تزيلي الدهون لو في دهون او اي حاجه. عايزه اقول لكم ان المطابق ديت او الاطباق البلاستيك اللي انا جايباها دي جميله جدا يا ولاد في الاستعمال. بحط فيها شوربه ساعات، وساعات بحط فيها سلطه، وبحط فيها حاجات اللي هي الحاجات الصغيره، الطحينه والحاجات دي، فبتبقى كويسه. عايزه اقول لك كمان معلومه، ان انت لو انت عايزه الاطباق بتاعتك تبقى نظيفه، او الازاز بتاعك يبقى نظيف، اللي هو الكوبايات الازاز، الاطباق الازاز، الكلام من ده، ضيفي شويه من الخل على البريل اللي انت بتغسلي بيه، وهتشوفي لمعان للمقالع والكوبايات الازاز، بجد جميله جدا. هتشوفي النتيجه بجد هتبهرك. انا خلصت غسيل المواعين اهوت. هبدا ان انا اغسل الحوض بتاعي، الحوض الستيل بتاعي. تبداي كده تغسلي الحوض بتاعك. هبدا اغسله برضو السلكه السبونج ديت، او الليفه السبونج ديت. تبداي تغسلي، حاولي ان انت كل ما تبداي ما تغسلي المواعين تغسلي الحته اللي جنب الحنفيه كده، حته الحيطه اللي هي السيراميك اللي جنب الحنفيه كده، عشان تبقى دايما نظيفه معاكي، وتلمعي الحنفيه وتلمعي الحوض كويس جدا. او بجد راحه نفسيه جدا يا بنات لما بتلاقي الحوض ان هو كويس. طبعا بنتي كانت بتعمل اشكال بالسلايم، او بمعنى اصح بالغيره والنشا، حاجات كده مطلعينها جديد، مش عارفه ده اللي بيعملوا بيها، بتعمل بيها اشكال يعني ميداليات وحاجات من دي. حابه اعمل لكم فيديو واقول لكم هي بتعمل ازاي. عامله اشكال جميله جدا وحاجات جميله جدا، ميداليات ولعبه اكس او وحاجات من ديت، فجميله قوي بجد.
ربنا يا رب كده يصلح حالكم جميعا ويحقق لكم كل الاماني بتاعتكم يا رب كده. كل اللي بيتمنى حاجه يحققها. اشتغلوا يا بنات، الحاجه اللي انت بتحبيها اشتغلي فيها، الحاجه اللي انت حاسه ان انت مميزه فيها اشتغلي فيها. ما تخليش حد يوقفك، ما تخليش حد يقولك يحبطك. احنا عايشين في وسط ناس، في ناس اللي بتحبك وتقولك تمام كملي واستمري وكلام من ده، وفي ناس تحبطك، في ناس ما بتحبش الخير ليكي وفي ناس بتحب الخير ليكي. فانت حاولي بقدر الامكان ان انت تعملي الحاجه اللي انت بتحبيها، بدل انت واثقه بنفسك وعندك ايمان بنفسك وايمان بالموهبه بتاعتك، فتبداي تعمليها والله وهتنجحي فيها. ما تخليش حد يوقفك، ما تخليش حد يقولك لا انت ما حاولي. فشلت مره اتنين تلاته ما تيأسيش. ما فيش حد بينجح من اول مره، ما فيش حد بيحقق ذاته من اول مره. والله يا بنات مش لازم تكوني مديره، مش لازم تكوني دكتوره، مش لازم تكوني حاجه في المجتمع، تكوني يعني عشان تبقى انت حققتي ذاتك وكلام من ده. لا لا خالص، والله ممكن تحققي ذاتك وتبقي ملكه وتبقي مميزه في بيتك، بتربيتك لاولادك، بنظافتك لبيتك، باسلوبك مع الناس، بحياتك، كل حاجه. بصي هقولك حاجه، انتي طول ما انتي عايشه في الدنيا بتتعلمي وبتعلمي اللي قدامك، يعني بتتعلمي حاجات، بتكتسبيها خبره من الحياه، وحاجات تانية بتعمليها بتتعلميها من نفسك انت، من تجاربك للحياة وكلام من ده. طبعا خلصت الحوض اهوت الستيل، هو الحوض كبير شوية بس مريح جدا بالنسبة لي، علشان هو بروحين اتنين، فبيديني مساحة ان انا اعمل الكلام دوت. ويبقى المواعين مش كابسة عليا في الحوض يعني، وخلاص الحوض بقى بيلمع وبقى ما شاء الله جميل اهوت وبقى زي الفل. يا رب كده تدعوا لي دعوة حلوة من قلوبكم، واكون ضيفة خفيفة كده على قلوبكم. النهارده هعمل أكلة بسيطة كده علشان الحر اللي احنا فيه. هعمل عدس بالرز كده، العدس الأصفر بالرز. هغسل الأول كوباية من الرز كده وأحط عليها شوية من العدس ونعملها. وكمان عندي باذنجان مخللاه أو مملحاه وسلقاه ومملحاه يعني. وعندي كمان فلفل وليمون مخللاهم برضه. حابة أقولك على طريقة جميلة جدا لتخليل الفلفل والملح، الفلفل والليمون عفوا. وكمان هنعمل شوية بيض كده جنبه، اولادي مش بيحبوا البيض المسلوق على العدس، فبقليه بشوية من السمنة البلدي كده او شوية زبدة او اي حتى لو زيت وكلام من ده. فما تيأسيش، فما فيش اي مشاكل خالص. ايوه اكلة كده على قد الايد، والدنيا حر ومحدش والله يا بنات قادر خالص. ربنا يجيرنا من النار يا رب. احنا هنعمل إيه في الايام اللي احنا فيها ديت؟ شوفي يعني الدنيا حر شويه ومش مستحملين حاجه ومش طايقين نفسنا وتعبانين، وكله عمال يقول الدنيا حر والدنيا والجو صعب وكلام من ده. امال يوم القيامه هنعمل ايه؟ ويا رب كده يا رب دايما يكون اعمالنا صالحه، ويكون ندخل كلنا الجنه، وما نشوفش عذاب في النار ابدا، لا لنا ولا لاي حد حبايبنا يا رب. اللهم امين يا رب العالمين. يا رب ارزقنا صالح الأعمال وارزقنا دعواتك يا رب كده دايما. دايما يا بنات بقول وانا بشتغل في البيت بتاعي على طول، يا رب نضف لي قلبي زي ما بنضف بيتي، وبارك لي في وقتي وعملي، وبارك لي في ولادي وجوزي، وبارك لي في كل حاجه انا بعملها. يا رب حقق امنياتكم دايما. طول ما انت بتشتغلي، طول ما انت بتطبخي، بتروقي، بتعملي اي حاجه، دايما خلي دايما لسانك معطر بذكر الله، او مرتب بذكر الله وذكر الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. دايما صلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، واستغفري ربنا دايما كتير. انا هنعمل النهارده بيتي يا بنات، بيتي بسيط جدا، بيتي دور ارضي بسيط جدا، بس بيت يعتبر بيت عيله يعني، بمعنى اصح اللي هو مش بيت ايجار، ودوت في حد ذاته ميزه بالنسبه للبيت اللي انا فيه. هو مش كبير قوي ومش صغير قوي، هو كويس. خلصنا المطبخ وهسيب بقى الاكل يتعمل. وهندخل بقى على الركنة ديت حتة من الصالة يعني، مش الصالة كلها. أنا في الركنة ديت أنا جايباها بقالي حوالي 4 سنين أو حاجة زي كده. وحط عليها المفرش دوت، هو بيحميها الصراحة، لأن عندي ولادي بصي يعني بيتنططوا فوقيها وبياكلوا جنبيها، وبصي عاملين مهرجان عليها. فبحط الكفر ده، لأن حاولت إن أنا أجيب كفر ليها، أتلاقي كل ما أروح محل يقول لي الكفر مفيش غير حرف اليو، حرف ال. وانا الركنه بتاعتي حرف يو يعني، اخده 3 حيطان، طويله شويه او كبيره شويه على مساحه الصاله يعني.
فاللي هي فمش بتلاقى، فمش معقول يعني هجيب طقمين كفرات عشان اخد نصه. وطبعا ما بيبقاش، هو بيبقى معمول اصلا متفصل اصلا على حرف اليو، على حرف ال عفوا، وانا بتاعتي حرف اليو. فبجد متعذبه جدا في حاجه زي كده، جدا ان انا اكلف ان انا اعمل كفر افصله. يعني لقيت ان هو هيتكلف جامد جدا، يعني هيتكلف جامد جدا. ربنا بس يا رب كده يرزقنا واقدر ان انا اعمله، اعمل لها كفر وافصله، اشتري قماش كده على مزاجي وافصله. مع انه والله مش بحب ان انا يعني احط حاجات تداري جمال الحاجه اللي انا جايباها. بس طبعا انتوا عندكم اولاد وشايفين وعارفين ان طبعا كنت مشغله كشاف الموبايل، فعشان كده التراب عمال يطير قدام الكاميرا، فعفوا يعني على المنظر دوت. فهنفضها كده واحاول ان انا انفض الركنه خالص، وهغسل الكفرات بتاعتها ديت وهسيبها شويه تتهوى بعد ما نفضتها. وطبعا هكنس الصاله، و ده الركن اللي هو جوه شويه في شباك بيطل يعني على شارع ضيق وكلام من دوت. وفي الناحية التانية الانتريه بقى اللي انا متجوزة بيه بقاله حوالي 16 سنة 17 سنة، من زمان يعني. فاللي هو هلكان يعني، بس انا سايباه للعيال تتنطط عليه شوية عشان تسيب الركنة دي لحالها شوية، فان هم يقعدوا عليه بقى ويعملوا الكلام دوت. وسايبه الركنه ديت بعيد شويه. وعندي كمان اوضه تانية، اوضه صالون، هبقى اوريها لكم وهي في التنظيفات وكلام من ده. تابعوني واعملي لايك للفيديو وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل الروتينات بتاعتي. طبعا نضفتها وحطيت بس التكاوي بتاعتها كده لحد ما اغسل الكفر وابدا ان انا اركبه. وهقول لك ان انا كنت جايبه الكفر ده 3 دفايات وقصيتهم، بكل دفايه قصيتها بالنص. وكانت الدفايه بكام؟ كانت ب50 جنيه. فاللي هو كل الكفر اتكلف معايا 150 جنيه، وقصيته بالنص وظبطته، خليت ان هو يبقى على القاعده وعلى الظهر وعلى الايدين كمان، بحيث ان مفيش اي حاجه. يعني شوفي الركنه بقالها اكتر من 3 سنين، وكل ما اشيل الكفر من عليها حقيقي حقيقي كانها لسه جايه دلوقتي. دي بقى اوضه الاطفال، واوضه كده على قدي، بس بحاول ان انا اظبطها. بصي كل يوم كل يوم الملايات دي بتتظبط وتتغير، الى حد ما بغيرها كل يوم. يعني الطقم اللي فات ده كان اصفر، ده بيج، وطبعا الطقمين نفس الماركة ونفس الرسمة وكل حاجة. فانا شلت الطقم الاصفر، بس هو اصفر فاتح شوية لان هو من زمان، وغيرت الطقم البيج كده وغيرت المخدات. وبحب ان انا افتح الاوضة بتاعت الاطفال، هي لها شباكين. طبعا مع الاستمرار والفيديوهات هتشوفي الاوضة كلها، وهتشوفي اما تتظبط وتتعمل وتخلص. هوريكي بقى انا بعمل فيها روتين ازاي وبخلصها ازاي وبعمل فيها ايه. فبجد الاطفال اولادي، وخصوصا لما يكون في اولاد يعني بيبقى صعب شوية في التعامل مع الحاجات دي. خلصت الغدا وبدأنا نتغدى بقى. اللي هو العدس الاصفر قدامك اهوت، وعملت شويه بيض محمر كده وبالسمنه. كان عندي زبده، ما كانش عندي سمنه بيضه، عملت بزبده صفراء. والبتنجان المخلل دوت انا كنت جايباه ومخليه بقالي كام يوم وحطاه في التلاجة. بدات بقى دوره غسيل، كان عندي شويه غسيل كتار يعني، هدوم ولادي وهدوم البيت وكده. وغسلت برضو ملايات، اما غيرت الملايات غسلتها وحطيت بقى الهدوم. انا عايزه اقولك ان الغساله اللي فوق اوتوماتيك ديت من الحاجات الجميله جدا اللي ريحتني جدا. بس طبعا مهلوكه في هدوم الاولاد وكده، فهي بجد حقيقي مش عايزه الهلك ده. انا جايباها بقالي يجي 5 سنين دلوقتي او 6 سنين، تقريبا 6 سنين. بس جميله قوي، تورنيدو، توشيبا تورنيدو يعني. فانت بتحطي فيها كميه كويسه لان هي بسم الله ما شاء الله يعني كبيره، مش صغيره. وجايبها بلاك اسود علشان انا حابه اللون ده يعني. فكان الفرق بسيط والله يا بنات بين الابيض والاسود، بس انا حبيت اللون ده. فكان فرق منها تقريبا من الابيض والاسود 150 جنيه او حاجه. حتى اللون بيسيبوه يعني بيغلوا فيه، يعني اللون كمان بيغلوا فيه. خلصت دورة الغسيل خلاص، وخلصت الغسيل. يا رب يا رب اكون كده افدتكم بالفيديو بتاعي. وشوفوا دايما روتيناتي، هنضف لكم الشقه، تشوفوا بقيه الشقه بتاعتي عامله ازاي. هقول لك ازاي تتعاملي مع الدور الارضي، هتقول لك ازاي تقدري ان انت تتعاملي مع الحيطان، لان الحيطان بتاعتي طبعا رطوبه عاليه جدا في الدور الارضي. هقول لك انا اتعاملت معاها ازاي، واللي خليت الحيطان المترطبه عملت فيها ايه عشان الرطوبه تروح من عندي. فكره جميله جدا انا قلتها لجوزي وجوزي عملها، وبقالي دلوقتي اكتر من
10 سنين عاملة الموضوع دوت، وكويس جدا جدا معايا. ما قشرش ولا اي حاجة، ولا حسيت برطوبة خالص، خصوصا في الصالة. يعني عملته في الصالة، نشرت الهدوم، كنت نشرة بالليل، ولميتهم تاني يوم على العصر كده، لان كانت الدنيا، عايزه اقولك ان انا عايشه في حته زراعيه. هوريك الفيو بتاع الشقه عامل ازاي، جميل جدا. عايشه في منطقه هاديه جدا، جميله جدا، برغم ان هو بيت دور ارضي، بس مريح جدا نفسيا. يا رب اكون افدتكم، واستنوني الفيديو الجاي.